السلام عليكم أعزائي مشاهدين قناة اختراعات منزلية. إخواني أعزائي مشاهدين قناة اختراعات منزلية، في مرة سابقة صورت لكم فيديو عن الأعشاب، وكان عن هذا الدفتر ملاحظات اللي أخذته من خبرة والدي، وأنا أحب أنشر هذا الأعشاب الموجودة بهذا الدفتر فقط للفائدة للناس اللي تحب تستفاد من الأعشاب الطبية. هذه المعلومات اللي موجودة بهذا الدفتر مثل ما قلت في المرة السابقة، كان والدي يستخدم الأعشاب الطبية بالمحل مالته، لكنه هسه حاليا هو ترك المحل، يعني حاليا ما عندنا محل مال الأعشاب. لذلك إذا تريد هذه الأعشاب أو العلاجات بإمكانك أن تروح للعطار وتشتري هاي العلاجات. احنا دا ننشرها فقط للفائدة، وممكن تستفادون من عندها هواي ناس يحبون الأعشاب. بداية قبل كل شيء إخواني أرجو منكم الاشتراك بالقناة والضغط على اللايك وتفعيل الجرس. هسه راح نبدي. أحب أذكر أنه بالحلقات السابقة اعطينا وصفات لعلاج الشعر ووصفات لعلاج الوجه، وهسه راح نبدي بمجموعة جديدة، وراح أترك لكم الروابط مال الحلقات السابقة بصندوق الوصف. بسم الله الرحمن الرحيم. العلاجات بهذه الحلقة راح تكون عن علاجات الإذن، وعلاجات الجيوب الأنفية، وعلاجات اللثة الملتهبة، وعلاج اللسان المتقرح، وقروح الفم، وعلاج السعال مع بلغم، وعلاج السعال بدون بلغم. خلي نبدي من أول علاج، هو علاج الإذن. لعلاج الإذن أخوتي ناخذ قطعة فص من الثوم ونقطعه ناعم ونخليه بملعقة وندير عليه زيت زيتون ونحميه على النار، بس مو غليان، نحميه على النار شوية، وبعدين نصفيه من يبرد بقطرة. وبعدين من يصير التهابات بالإذن خصوصا عند الأطفال أو الكبار، قطرة أو قطرتين بالإذن قبل النوم، وهذا مفيد ونافع جدا. يغسل الإذن وينظفها من الدهون اللي عالقة بها، وإضافة إلى أنه يعني يوخر الالتهابات اللي ممكن تصير الإذن. هذا هو العلاج الأول. يؤخذ الثوم ويقطع ويغلى بزيت الزيتون ويقطر في الإذن. هنشوف العلاج الثاني إخواني، علاج الجيوب الأنفية. من المعروف أنه دائما يصير بالشتاء أكثر الأحيان جيوب أنفية عند الناس، فالعلاج مالتها 3 علاجات عندنا بالأعشاب. العلاج الأول هو قطرة في الأنف من الخليط الزيوت، يعني نقطر بالأنف زيوت من هذا الخليط. شنو هو الخليط؟ هو زيت الزيتون وزيت النعناع وزيت الكالبتوس وزيت الكافور، طبعا أجزاء متساوية، يعني تشتري قطرة فارغة من الصيدلية فارغة، بعدين تحط بها كميات متساوية من هذه الزيوت، وتقطر مرة أو قبل النوم ومرة الصبح بالأنف على مود يعالج الجيوب الأنفية. العلاج الثاني أو الوصفة الثانية مال الجيوب الأنفية هو ملعقة كوب من البابونج، نحطها بنص لتر ماء ونغليها على النار إلى أن يطلع من عندها بخار، وهذا البخار نستنشقه. إذن العلاج الثاني هو استنشاق بخار البابونج. هذا هو الوصفة الثانية. الطريقة الثالثة إخواني هي للجيوب والرشح. ناخذ ملعقة شاي من حبة السودة المعروفة موجودة عند العطارين، تحمص على النار، نحمصها على النار، نحطها على طاوة ونحمصها على النار، وتوضع في شاش، نجيب شاش من القماش ويتم استنشاقها حتى تبرد. ناخذ هذه الصرة اللي بيها حبة سودة حميناها على النار ونحطها على الشاش ونسويها مثل الصرة ونخليها بالقرب من الأنف، ونستنشق الزيت اللي راح يطلع من عندها اللي هو زيت الطيار، طبعا ما ينشاف. نستنشق هذا الزيت الطيار وهي ساخنة. نعيد هذه الكرة مرتين وثلاثة، يعني نفسه نرجع نحمصه مرة الثانية ونستخدمه مرتين ثلاثة، نستخدمها إلى أن نحس إنه الحبة السوداء بدت مثلا يعني احترقت أو خلص زيتها الطيار، تقوم ما تطلع من عندها ريحة. يكون هذا العمل بالليل. طبعا هذه الوصفة كلش مفيدة ومجربة. هذه هي العلاجات الثلاثة انتهت للجيوب الأنفية. هسه علاج اللثة الملتهبة. نجيب هذه المواد، ثوم مطحون ناعم، وبلوط أيضا مطحون ناعم، وقرنفل مطحون،
وملح نطحنه ناعم يصير، ودباغ أيضا مطحون، وبابونج مطحون، وشب أيضا مطحون. نستخدم هذه المواد بالتساوي، نجيب كميات متساوية، طبعا كميات قليلة يعني مثلا 5 غرام هيجي نحطها بعلبة، ونستخدم فرشة الأسنان ونفرش بها الأسنان، فراح يعالج اللثة. وممكن استخدام فقط الشب والقرنفل كمضمضة لعلاج اللثة. اخواني علاج آخر هسه راح ناخذ علاج اللسان المتقرح. لعلاج اللسان المتقرح ناخذ بابونج مطحون وننثره على القروح اللي على اللسان، وتترك فترة، وهذا هو علاج اللسان المتقرح. أما قروح الفم اللي يصير داخل الفم حبوب بيضة، فالعلاج مالته هو بابونج ومريمية، أما تفور ويصير مضمضة أو تطحن وتوضع بالفم، لكنه بعض الأحيان أكو ما حد يتحمل يعني هذه الحبوب، يعني إنه البابونج مطحون والمريمية مطحونات ويوضع بالفم، فيفور تفويرة زينة ويتمضمض بها 3 مرات باليوم، فراح يعالج قروح الفم. علاج آخر بالدفتر نشوف عندنا علاج السعال مع بلغم. ناخذ الأعشاب التالية نخبطهن سوية، اللي هي بابونج، بدال 50 غرام تقدر تاخذ 30 غرام، والورد ماوي تاخذ 10 غرام، والزعتر تاخذ 15 غرام، والسنمكي تاخذ 5 غرام، وحبة حلوة تاخذ 30 غرام. طبعا هنا نجيبها كلها نخبطها سوية هذه، وتفور وتشرب علاج للسعال مع بلغم، يعني نفور هذه الأعشاب ويشربها مثل الشاي، هذا علاج السعال اللي مع بلغم. شوف فائدة البابونج، تكون مقيء ويفيد الجهاز الهضمي، والورد الماوي مهدئ، والسنمكي ملين، وحبة حلوة مقشع. بالنسبة هاي الأوزان الغرامات المكتوبة بابونج 50 وهاي هذا كنا نستخدمها بالمحل فناخذ كمية أكبر، لكن أنت تقدر تقلل هذه الكميات أو تجيب نفس هذه الكميات إذا تحب براحتك. نلاحظ هنا مكتوب بالدفتر يضاف لسان الحمل 20 غرام للمدخنين إلى الخليط، ويؤخذ هذا الخليط بشكل ملعقة كوب في ماء مغلي، ويترك 5 دقائق ثم يصفى ويشرب 2 إلى 3 مرات يوميا. يعني هذا طريقة الاستخدام. بالنسبة للسان الحمل للمدخنين فقط يستخدم يضاف إلى هذا الخليط. لسان الحمل يساعد على ترك التدخين، يعني يخلي طعم الجيجارة ما طيب، فيساعد لسان الحمل على أنه يساعد على ترك التدخين. وأخيرا في حلقتنا هذا اليوم علاج السعال بدون بلغم. ذاك العلاج كان مع بلغم، هذا علاج بدون بلغم يعني جاف، سعال جاف. فالأعشاب هي شوفان 20 غرام، سوس 20 غرام، قريص 20 غرام، لسان الحمل 20 غرام، مريمية 20 غرام، بابونج 30 غرام، ورد ماوي 10 غرام. تأخذ هذه الأعشاب كلها الخليط تأخذ من عندها وتطحن، ثم نستخدم ملعقة كوب في كوب ماء مغلي، يعني نفور مي أولا، نخلي بالكوب ملعقة من هذا الخليط، بعدين ندير عليه الماء المغلي، يترك 5 دقائق، نغطيه 5 دقائق ثم يصفى، نصفيه، بعدين يشرب 3 مرات يوميا مثل الشاي. هذا هو علاج السعال بدون بلغم. اخواني اخواتي، انتهت الوصفات العلاجية بحلقتنا هذا اليوم. ان شاء الله بالحلقة القادمة اقدم بعد مجموعة ثانية من العلاجات المكتوبة بهذا الدفتر، واللي هو دفتر ملاحظاتي عندما كنت اعمل مع والدي. احب ان اذكر مرة ثانية انه احنا ما عندنا محل اعشاب حاليا ولا نبيع الاعشاب. ممكن تاخذ هاي العلاجات وتاخذ هذه الوصفة من اي عطار قريب عليك في اي مكان كنت انت. ان شاء الله استفدتم من هذه الحلقة. لا تنسونا بالاشتراك والضغط على اللايك وتفعيل الجرس. شكرا لكم والى اللقاء، دمتم سالمين ان شاء الله.